أزول et مرحبا بكم في قناتكم La cuisine de مريم، وإن شاء الله تكونوا قاع بخير. الفيديو تاع اليوم هو عبارة عن فال الخير، كما راكم تشوفوا تحلية اللي نقدروا نقدموها في حفلات ولادنا إن شاء الله اللي راهم مقبلين على امتحان البكالوريا. يعني إن شاء الله نتمنى لهم التوفيق والنجاح إن شاء الله يا ربي، واللي جوزوا déjà ال BEM ان شاء الله تاني ربي يفرحهم كامل. وهاد التحلية نقول لهم تقدروا تقدموها في الحفلات ديالكم. هاد التحلية بزاف بنينه، سهلة التحضير، مقاديرها بسيطة وما تشدش كامل اليد، يعني بالخف رايحين تكملوها وتستمتعوا vraiment بالبنه تاع الصح. كيما راكم تشوفوا هذا هو شكلها، راكم تشوفوا جات بزاف شابه، يعني حاجة très présentable، même في البنه تاعها جات هايلة، خفيفة خفيفة vraiment وما تكهمش كامل. Et de préférence يعني نقدموها وهي تكون باردة، لازم نحطوها في الفريجيدا او في الفريغو، يعني في congélateur مده 4 ساعة. اما في الفريجيدار نحطوها مده 2 سوايع وطلع. تقدروا même تحطوها يعني تبات، توجدوها في الليل، الغدوه من داك تقدموها، c'est encore mieux، لان هاد la crème هي عبارة عن une crème glacée. هنا نجوزو قباله لطريقه التحضير. نذكر لكم المقادير. هنا عندي كاس شونتيي، عندي flan caramel، عندي les petits beurres هذوما، و donc هنا قلنا le flan caramel بال caramel تاعو. هنا الكراميل وريت لكم باللي خلط مع الاخر كي درت crème pâtissière. Bien sûr نحتاجو قيس تاع كاس كبير اللي تاع قيس 240 مليلتر، وعندي الكاكاو تاني البني هذاك الغير الغامق. هنا كيما راكم تشوفوا في الكاس شونتيي درت جوج مغارف تاع ال flan وهذيك la crème pâtissière. هذوك راكو عارفين كامل، normalement تعرفوها، واللي ما عرفتش راح نحط المقادير في صندوق الوصف. رحت طلعت la crème تاعي هنا. دوك هنا la crème هذه تاعي اللي طلعتها رايحة نقسمها على زوج. نجيب un deuxième récipient، je vais séparer باش ندير زوج كريمات مختلفة يعني في الذوق، يعني وحده نديرها choco ووحده نخليها goût caramel. كما قلت لكم في la crème pâtissière هذيك، ولا au lieu ما تحبوش تخدموها في الدار تقدروا ديروا زوج علب تاع ال crème dessert caramel. هذه هي، c'est ce qui remplace. انا درت كاس كبير كما قلت لكم de 240 مليلتر. هنا je sépare، قسمتها على زوج، je veux dire قسمت la crème هذيك على زوج، وهذه نخليها de côté، وهذه راح نضيف زوج مغارف تاع le cacao البني المر. De préférence لازم نخيرو هاد الكاكاو هذاك البنين. انا هاد la marque normalement تاع Ambassadeur، انا toujours هادي ما نبدلوش، هو شوية زيادة شوية، يعني بالك كاش 5000 ولا زيادة تاع le prix تاعو، mais à part ça هذا يعني بنين خير من الاخر. وهنا ضفت زوج مغارف اكل تاع قهوة كحلة وستعاود ديتو نضربو في ال pétrin. هنا جيت les verrines مع الكاطو هذاك، جبت ثاني قهوة كحلة ou bien يعني ديروا النسكافيه في شوية ماء مغلي تحركوه، اللي يحب يزيد السكر. Bon، de préférence انا ما ضفتلوش السكر، درتها هكاك لان راكم تشوفوا كلشي يعني حلو. وهنا شمخت les gâteaux تاوعي، شمخهم نديرهم كامل باش نشكل هكا سطح يعني كامل مستوى واحد. يعني سبقت خدمت les premières verrines هذوك الربعه الاولانيين، وهذوما الزوج الوحدة يعني الاخرانية نديرها معكم باش تشوفوا، باش ما نعطلش عليكم، en même temps الفيديو ما تجينيش بزاف طويلة. Voilà، هذا ما كان حاجة يعني سهلة. تقدروا même تمدوا لبناتكم هكا يعاونوا فيكم و même temps يتعلموا، حاجة يعني سهلة ما فيهاش aussi danger بزاف، يعني ما فيهاش danger، à part تحبوا تخلوهم يتعلموا يعودوا يديروهم هما، وما كاش يعني النار تخافي تشعلي النار ولا. Voilà، هنا بال papier essuie-tout هذاك مسحت كامل الطرف هذوك parce que قستو هكذاك باش يجينا مع الاخر يعني الشكل متحوف كيما شفتوه مع الاول. هنا بالمغرف. Bon، اذا كان عندكم les poches à douille، de préférence les poches à douille. انا تاع jetables هذوك خلاصولي، donc الوحيدة اللي عندي درت فيها الشوكولا مع هذيك تاع la crème، عفوا، au choco، باش ما تلصليش الطرف. Par contre هنا راني غير بالمغرف نسقم كامل الطرف ونزيد نعاود نجوز بال papier هذاك essuie-tout اذا كانت لصت هكذا الجوانب، يعني كيما راكم تشوفوا. Voilà، نسطحهم كامل و même temps راني نوري لكم كيفاش يجي الشكل، يعني مع الالوان هذوك كيفاش يتناسقوا، كيفاش يبانوا في الجوانب، تجي الشكل يعني شباب وراقي في نفس الوقت. راح نزيد نعطيكم افكار واحد اخرين، يعني par exemple les petites verrines هادوما بالفاكهه، aussi une salade de fruits تاني في les verrines تجي هايلة. وراح نزيد ندير لكم تاني ان شاء الله des verrines salées aussi، نقدروا نقدموهم كمقدمات في هذه المناسبات ان شاء الله. Voilà، هنا راح ندير deuxième، يعني الطبقة الثالثة تاع crème choco. وكان عندي هاد التزيين الخفيف، انا بين هذوك الزوج طبقات تاع الكريمات، بين الكريمة الكراميل والكريم تاع choco، درت هذوك المغصوات تاع كان عندي شوية تاع الجوز هكا concassé، donc حطيته بيناتهم باش même كي تجيو تاكلوا يعني التحلية تاعكم تتلاقاو بهذوك القرمشه تاع les fruits secs هذوك. Voilà، هنا راح ندير نعاود لكم une deuxième verrine معكم. Voilà، كما راكم تشوفوا، يعني عمل يعني سهل جدا وما تشدش كامل الوقت، بالخف راح توجدوها، surtout المقادير كامل موجودة في كامل البيوت يعني الجزائريه. كما راكم تشوفوا، هنا درت ال concassé كما قلت لكم، وتمد aussi واحد البنه، surtout كي تكونوا باردة كما قلت لكم، يعني incroyable. هنا مع la couche deuxième تاع crème choco، كانوا عندي les pépites هادوك choco blanc و les pépites choco noir، ضفتهم من الفوق. تقدروا نتوما avec des fraises ou bien des bananes، يعني كل وحده وال goût تاعها. وهنا هو هذا هو الشكل النهائي، ورايحه نوري لكم يعني la texture de la crème كيفاش تجي. راكو شفتوها مع الاول. والله يا البنات غير ما تقهمش كامل كي تاكلي، و je préfère des verrines هكا، des petites verrines، خير من يديروا هادوك الكبار. Bon، دراري peut-être يقدروا يكملوه ولا، mais par contre des grandes personnes على بالي يحبوا يذوقوا، ولا كي يشوفوا هذاك ال verrine الكبير ما يقدرولوش. Mais par contre هادو des petits، ça donne envie aussi. ذوقوا وتاكلوا و vraiment ما دير لكم والو، و au contraire تستمتعوا يعني بالبنه لي vraiment خياليه. قلت لكم في الاول، donc هاد les verrines de préférence يتكلو وهما باردين، لازم يكونوا في ال frigidaire au moins 2 سوايع او اكثر، يعني اقل كي يكونوا سخونين ما عندهم حتى، يعني ما عندهمش le goût كيما يكونوا باردين. وطبعا même كي يقعدوا غدوه من داك aussi ما يصرى لهم والو، يشدوا toujours le même goût، يعني والبنه تاعهم يحافظوا على البنه تاني aussi. ما عندكم يعني حاجة تقدروا تقدموها à l'avance، ما تخافوش ما تشد لكم اليد ولا تشدكم الوقت ولا. وان شاء الله تعجبكم الفيديو تاع اليوم.